هنياله الاخذ والفا وفرح بي، مو مثلي وبقيت اصفق بديه. كون اللي يحبها معدلة تصير بنت شيوخ من الناصرية، الترافة بالعمارة مدوخة الورود، الترافة بالعمارة مدوخة الورود، الرايد ينجمع بالحب سوية، يسوق شابة مو من الخشب كون، الوردة تريد غرفة مزهرية، واليخطب جمال البصرة مفروض للسياب يمشي المغربية، ويقل عليك شعرك والدواوين، اريد الما تصير لي، ما تصير لي. اريد الما تصير لي. او يا هنيال الشباب اللي تسكن الكوت، او يا هنيال البنات اللي بيها هي، اللي يناسبهم نسيب يعيش مرتاح، اللي تركهم هذا مسكين وخطية، السماوة معدلة وزلمتهم سلاح، المرة اللي ببيوتهم تحمل قضية، تذوب من الخجل لمن يمر شابة، وبوقت الشدايد بندقية، السماوة معدلة وزلمتهم سلاح، المرة اللي ببيوتهم تحمل قضية، تذوب من الخجل لمن يمر شابة، وبوقت الشدايد بندقية، القمر يطلع قمر مو مشكلة شلون، المهم من يطلع يشوفون ضية، إذا شفت البنية اللي تمشي على القاع مثل القمر يعني الموصلية. مثل القمر يعني الموصلية. مثل القمر يعني الموصلية. المن كركوك يخطب وحده يرتاح، المن كركوك يخطب وحده يرتاح، ام سوالف الحلوه النقيه، هاي الرحمه تصبح على اللي يحبون، ولكن على الكرهه تحط بليه، يا بنت تكريت يا هنيال تكريت، عليك ووالدك رحمه على بيه، يا بنت تكريت يا هنيال تكريت، عليك ووالدك رحمه على بيه، بنت شيوخ شيخة ووالدك شيخة، اللي يمر من بابكم ياخذ تحية، إذا شايف بنية مدللة تعيش ترفة وأبد ما تملك أذية، لا تسأل عليها وتتعب منين، المثلها مبينة من الديوانية، المثلها مبينة من الديوانية. يا بنت النجف والحشد مفروض، اللي يخطبك تكون من المرجعية، او يجي لابس مرقط واللي يزفون عسكر والتزفك عسكرية، يا بنت ديالة بيش ما تمرين، احس نسمة هوى تمر على رية، بس انت اللي اشوف قبالة تمشين، بعدش عيني ما تشوف البقية، اللي يحب من كربلة وبجفوفا يشان، انصحه يروح للكافل وخيه، حيروح للكافل وخيه، قبل لا تشرطمها تقول له مبروك، وتصير القسمه وانطش واهليه، يا بنت الحله بالحب تملك اسرار، او تتغابى ولكن مو غبيه، العشق يم القلوب اللي تملك احساس، العشق مو شرط بعقول الذكيه، يا بنت بغداد مفروض اللي يدرسوك ورقتك فارغة وينطوك 100، يا نظرة عيونك 4 ارهاب، بنظرتك توقع الوادم ضحية، بنظرتك توقع الوادم ضحية. من بغداد يا بنت بغداد مفروض اللي يدرسوك، ورقتك فارغة وينطوك 100. يا النظرات عينك 4 ارهاب، بنظرتك توقع الوادم ضحية. كون الكاظمية تودع الريس، الكل محبوبة من الأعظمية. كون الكاظمية تودع الريس، الكل محبوبة من الأعظمية. ويقول لهم عمر ويا العشق كان، وعلي بالعشق ضد الطائفية. يقول لهم عمر ويا العشق كان، وعلي بالعشق ضد الطائفية. نعم، علي بالعشق ضد الطائفية. بعدني مستمر وياكم من مدينة النجف الأشرف، مدينة الحب والسلام، علي المياحي. علي المياحي. يا هنيال الأخذ والفا وفرح بي، مو مثلي وبقيت أصفق بديه. كل اللي يحبها معدلة تصير، بنت شيوخ من الناصرية. الترافة بالعمارة مدوخة الورود، الترافة بالعمارة مدوخة الورود. الرايد ينجمع بالحب سوية، يسوق شابه مو من الخشب كون. الوردة تريد غرفة مزهرية، واليخطب جمال البصرة مفروض للسياب يمشي المغربية. ويقل عليك شعرك والدواوين، اريد الما تصير لي، ما تصير لي. اريد الما تصير لي. او يا هنيال الشباب اللي تسكن الكوت، او يا هنيال البنات اللي بيها هي، اللي يناسبهم نسيب يعيش مرتاح. اللي تركهم هذا مسكين وخطية، السماوة معدلة وزلمتهم سلاح. المرة اللي ببيوتهم تحمل قضية، تذوب من الخجل لمن يمر شابة، وبوقت الشدايد بندقية. السماوة معدلة وزلمتهم سلاح، المرة اللي ببيوتهم تحمل قضية، تذوب من الخجل لمن يمر شاب، وبوقت الشدايد بندقية. القمر يطلع قمر مو مشكلة شلون، المهم من يطلع يشوفون ضية. إذا شفت البنية اللي تمشي على القاع مثل القمر يعني الموصلية. مثل القمر يعني الموصلية. مثل القمر يعني الموصلية. المن كركوك يخطب وحده يرتاح، المن كركوك يخطب وحده يرتاح. ام سوالف الحلوة النقية، هاي الرحمة تصبح على اللي يحبون، ولكن على الكرهه تحط بليه. يا بنت تكريت يا هنيال تكريت، عليك ووالدك رحمه على بيه. يا بنت تكريت يا هنيال تكريت، عليك ووالدك رحمه على بيه. بنت شيوخ شيخه ووالدك شيخه، اللي يمر من بابكم ياخذ تحية. إذا شايف بنية مدللة تعيش ترفة وأبد ما تملك أذية، لا تسأل عليها وتتعب منين، المثلها مبينة من الديوانية، المثلها مبينة من الديوانية. يا بنت النجف والحشد مفروض اللي يخطبك تكون من المرجعية، او يجي لابس مرقط واللي يزفون عسكر والتزفك عسكرية. يا بنت ديالة بيش ما تمرين.